شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث تقدم لكم ماكينة مكبس حراري أحمر ماركة المهندس منسي إمتوباك. الماكينة بتقوم بإلحام جميع الطبات الحرارية على فوهة العبوات البلاستيكية المختلفة زي البرطمانات والأزايز والجراكن. الماكينة اللي بنقدمها النهاردة سهلة الاستخدام، ممكن أي حد يشتغل عليها. الماكينة بتشتغل على كهرباء المنزل العادية 220 فولت. فيشة الماكينة مزودة بفيوز داخلية لحمايتها من الارتفاع المفاجئ في التيار الكهربائي. دي لوحة التحكم بتاعة الماكينة. عندي ده زرار باور بقدر أشغل وبفصل من خلاله الماكينة. دي لمبة بيان بتنور معايا لما بظبط الحرارة، وبتفصل لما الحرارة بتوصل للرقم اللي أنا ظابطها عليه. ودي البكرة الخاصة بالحرارة، تايمر حراري مدرج من 50 ل250. بقدر أزود وأقلل الحرارة حسب خامة الطبة اللي معايا. ده الجزء الخاص بالحام الطبة، الجزء الحراري. بقدر انزله عن طريق الدراع ده، انزله على العبوة بتاعتي عن طريق الدراع ده. وبقدر اتحكم في المسافة من المكبس للجزء الحراري ده من خلال مسمارين خلف الماكينة، مسمار ده والمسمار ده. النهاردة بنعمل تجربة على عبوة زيت مواتير الخاص بالتروس. ده شكل الطبة اللي احنا هنعمل عليها التجربة. الطبات جميعها مقدمة إليكم من شركة مهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث، جميع المقاسات وبأجود الخامات. بنحط العبوة تحت مكبس كده، وبنحط عليها الطبة، وببدأ أنزل بالمكبس عليها لمدة ثواني. بعد كده أتأكد إن هي لحمت. بعد كده برفع المكبس. تمت عملية لحام الطبة، معنديش أي تسريب في العبوة. ماكينة مكبس حراري أحمر ماركة المهندس منسي إمتوباك، مقدمة إليكم من شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث. شرح محمد حسن، تحت إدارة وإشراف المهندس أحمد حسن، مدير فرع مدينة نصر.